You and me, oh, you and me, oh, you. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. مبروك عواشركم، تصوموا وتعاودوا ان شاء الله. واخا واقيلا راه باقي الحال على المبارك، ياكو قولي ما كاينش مسبق العرس بليله. المهم انا راه باقا واحله مع التحضيرات ديال رمضان والمواعن وشري هادي وشري هادي. هنايا كنا بغينا نمشيو لواحد المحل كاين في العكاري، كنت بارطاجيت معكم واحد المرة في واحد الفيديو باننا مشينا ليه ولقيناه ساد. ايوا اليوم كتا ومشينا ليه، دزنا بعدا تغدينا هي الاول، عاد درنا ال départ. هنا راه دخلت المحل، عرفتوا يا البنات فيه اي حاجة بغيتوها، اي حاجة بغيتوها، كاين المواعن، ال décoration، هادشي ديال nettoyage، ديال les produits، vraiment عنده حتى داكشي ديال زعما les shampoings، les bains douche، vraiment واعر بزاف. راه اصلا تمشي غدوزي فيه النهار حيت كبير ما شاء الله، راه 3 étages واللي بغيتيها تلقايها. زعما البنات اللي كيدهزوا دارهم واللي كيجهزوا من جديد، vraiment راه غادي تلقاو فيه اي حاجة بغيتوها. وانتم في la vidéo راه درت لكم واحد tour خفيفة، ما ديوش على ال qualité ديال التصوير، انا راه باقا كنحشم نهز الكاميرا قدام عباد الله. المهم غير شوية بديت كنزعم وصافي. هنايا جينا حيت عندنا واحد la commande، donc خصنا هاد القريريصات وهاد les cure-dents ديال البرجر. صافي خديناهم ودزت خديت حتى liquide ديال الماكينة، حتى هو لقيتو عنده، صافي خديتو حيت كان ما بقاش. ايوا نخليكم مع la tour. عرفتوا البنات راه ما يمكنش نجي وما نشريش شي حاجة في يديا منه، ما يمكنش، مستحيل. كنجي اقسم ما جيت كنشوف ما كرهتش اختي داكشي كامل، كل حاجة ناخذ منها حاجة حاجة حاجة. عرفتوا عجبوني هاد les stickers ديال الثلاجة، عرفتوا غزالين هادو، راه تقريبا الاغلبية ديال البنات راه ما كيلقاوهمش. المهم راه عنده. وهاد القريعات ديال ال flan ولا الرايب بالنسبة لرمضان حتى هما عجبوني، دايرين 5 دراهم وحده. انا déjà خديت من عند محل ديال 5 دراهم، خديت وحدين بحال هكاك ولكن simple ما فيهمش دوك العوينات. ايوا فاش لقيت هادو بنفس الثمن بقى فيا الحال. شوفوا هاد الزربيه حتى هي شحال حنينه وشحال زوينة، ولكن اختي انا عرفتوا هادو ديال salle de bain عجبوني بزاف، دايرين بحال داك الزليج اللي tendance، donc كاينين حتى هما. كيف ما قلت لكم راه غتلقاو عنده كلشي. شوفوا هاد ال tapis حتى هي شحال فنيونه يا اختي اختي اختي، انا كندور كنشوف كنبقى نقول ويتك ويتك. اجي قولوا لي البنات واش حتى نتوما بحالي؟ عرفتوا شنو انا لاحظت واحد الحاجة، انا كل شهر كنتبلى بحاجة، شهر نتبلى بالماكله، شهر كنتبلى بالحوايج، شهر كنتبلى بالميك اب وبداكشي ديال ال skin care و les produits زعما ديال هكا ديال البنوتات اللي ف l'âge ديالي. ايوا اختي هاد الشهر تبليت بالمواعن، كاع فلوسي خسرتهم في المواعن، فيما نخرج نشري المواعن. حياني الله تولات ماما كتقول يا بركة عليا من المواعن وصافي. عجبوني هادو حتى هما ديال الطويبله، ولكن ان شاء الله نخليهم حتى للعيد عاد غادي ناخذهم. عاوتاني الطويبله ديال العيد اختي راه كتكون ما شاء الله كيجبدوا فيها مواعن ديال الضياف وكتكون حتى هي متيوله، الله يوصلنا ليه على خير وبخير. المهم هادي عجباتني، هاد راه غير بلاستيك وعرفتوا les prix ما يمكنش شحال raisonnable، راه رخل صراحة اثمنه زوينين ومناسبين. هنايا عنده داكشي ديال salle de bain، rideau، كيف ما قلت لكم الماعن عنده، داكشي ديال décoration، شبيكه الخبز هادو اللي كيتحطوا في salle à manger. صافي. المهم ما عرفتش شنو غنقول لكم في هذا الفيديو، ما عرفتش شنو غنجمع معكم. قولي بعدا بديتو شي توجاد، كاين شي صفوف، كاين شي شباكيه. المهم واش غير حنايا اللي ما كنديروش صفوف وشباكيه ولا كاين شي وحدين بحالنا؟ ايوا ها هما عاوتاني المواعن، عرفتوا هاد المواعن هادو، هاد الذهب هاد البيض وال doré، وانا اللي طلع لي في صحتي طلع لي في راسي وما حملتوش، ولكن راه فيما دزت كنشوفو. واخا في الاخر خديت منه بلاطويات، ما هادوك عجبوني ولكن هادو راه اوف جنجنوني ما تقبلهمش. صافي عرفتوا هاد البلاطو، هاد ثلاثة البلاطويات دابا هي راه مكتوبة 150. ايوا انا لا يا ربي مكتوبة 100. ايوا انا عرفتي شحال بقيت كنحقق، كنحسب لي 50 درهم، كنت غنقول ويلي راه هوته. صافي راه 100 درهم واقيلا، ما عرفت 150 درهم. المهم. شوفوا هاد les moules هادو ديال les cupcakes بهادوك ديالهم السيليكون، وهاد المولات عرفتوا شحال وانا باغا ناخذهم، هو راه غناخذهم ان شاء الله. المهم ما خلاتنيش هذيك الساعة ماما، قالت لي صافي بركة عليا من الماعن، من الشراوط. كنت غنقول لكم بركة عليا من الشراوط، حيت المقولة الشهيرة ديال الامهات هي بركة عليا من الشراوط. شوفوا عندهم حتى هذوك ديال les silicones بالنسبة للعيد وداكشي، وعندهم هاد les lunch box pour هكا الدراري ولا الخدمه. وشوفوا هاد الميسات شحال عجبوني عجبوني عجبوني، هكا كيتحطوا في الفطور. وهادو ديال الورود ناخذ شي وحده باش ن partager معكم الوصفات. شوفوا اختي الورود فوق سطح العمل. كاينين هادو حتى هما كيلصقوا على الثلاجه. ايوا هنايا بغيت ناخذ القريعه ديال الزيت، وعرفتو لقيت عنده وحدين عرفتو زوين، غن partager معاكم في الاخر. عرفتو صغار ماشي هادوك اللي كبار، ها هما هادو هما اللي خديت، عرفتي صغيورين، يعني هذيك الكبيرة صغيرة. هذيك كنا شفناها في الاشهار وكتحمقت على ماما، قالت لك زوينة ما زوينه. ايوا فاش شفناها هكا غير لا علاقه، ما عجبتنيش صغيوره، واصلا بلاستيك. صراحة بلاستيك في العطريه راه ما بلانش، دغيا كيتعلك ولا ما نعرف كيفاش فهمتوا، ما كيبغيش يخرج مع الغسيل وصافي. هنايا دزت بغيت ناخذ قريعات حيت ما عنديش صراحة القراعي العصير، ولكن اختي ما خلاتنيش، قالت لك لا هادشي غير تخربيق. دابا واش هادشي تخربيق بالله عليكم؟ ما عرفتش واش حتى نتوما ماماواتكم بحال ماما. انا ماما كيخصك حتى تشري شي حاجة وتدخليها معاك للدار، ولا شوفي شنو شريت، غتقول لك زوينه، ولكن الا ديتيها معاك غتقول لك لا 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 لا، كاين محسن. ايوا هنايا دزنا شفنا هاد الكويسات، عرفتو عجبوني صراحة زوينين، chic و classe وداكشي، ولكن ها المعقول كيحمقوني هاد الكيسان. انا هادو بالضبط كيعجبوني بزاف، كيجيوني هما ديال اتاي، هما ديال الصوينيه، داكشي بلدي. ما عرفتش واش نتوما كيعجبكم هاد ال style، اما باش تقولي انا بعدا الذهبي في الكيسان راه ما كنحملوش، ناري ما كان عدويا هادوك الكيسان بحال اللي تما ما كنحملهمش. المهم مع احترامي جميع الاذواق، حيت الاذواق اختي لا تناقش. ايوا صافي هنايا كنكمل لكم la tour. كيف ما قلت لكم راه عنده تبارك الله الخير الخير اختي، كتلفي والله الا تلفي شنو تاخدي ما تحيري. ايوا صافي عجبتني هادي ديال البخور صراحة cute زوينة، ان شاء الله مع كنصلحوا الدار. ايوا دابا ندير لها شي espace ان شاء الله يا ربي، وغنوريكم هادي ديال الزبدة حتى هي بغيت ناخذها يا اختي، ما خلاتنيش ماما، ما خلاتنيش نبكي عليكم. قولوا لنا في les commentaires خلي شي ما تشري شنو بغات. وهادي ديال العسل حتى هي شحال زوينة. هادو البنات اللي ما عرفتش ديالاش، ما عرفتهمش، ما كاينه وحده كبيرة وحده صغيرة، صراحة ما عرفتهمش ديالاش. ايوا هنايا وصلنا للشباكي ديال الخبز، واخا انا déjà خديت وحده، ما عرفتش واش partagيتها معكم ولا لا. خديت واحد التشكيل، ولكن حتى هادي زوينة عجباتني باش الخبز يبدا يطيش. ايوا المهم هنا راه سرعت لكم الاحداث، كنت جيت للدار وكن partager معكم مشترياتي. المهم هذه هي اللي خديت اللي قلت لكم راها بلاستيك، غتقول لي فيها الذهبي ياكو، فلتات ليا. تخيلوا معايا حتى جيت للدار عاد لقيت انها فيها الذهبي. ايوا هادو هما القريعات ديال الزيت، شوفوا عرفتوا شحال cute شحال زوينين، راه تقريبا كيهزوا شي رابعه، هي هذيك وحده صغر من وحده فهمت، ولكن زعما الكبيرة كتهز رابعه. صافي خديت هذه ديال العطريه فيها 7، صراحة خديتها رخيصة حتى هي، خديتها ب 100 درهم، والقرعه ديال الزيت راه خديتهم ب 70 درهم. المهم هذه العطريه صراحة عجباتني زوينة، ها هما فيها 3 لتحت كبار وفيها 4 الفوق. ايوا كنت صورتها لكم زعما مورا ما غسلتهم وقديتهم، ولكن اختي لقيت الفيديو تمسح دابا ملي بغيت ندير المونتاج. كنكون وصلت لنهاية الفيديو، كنقول لكم بسلامه.